عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله مساكم بكل خير. وعلى دخولي الآن على محافظة بني حسن الساعة 4:15 عصر هذا اليوم الجمعة 5/12/1444 مع امطار خفيفة ما شاء الله تبارك الله. في امطار غزيرة الان على الجوفاء. غزيرة على الجوفاء محافظة بني حسن. في برد لا اله الا الله. ما شاء الله امطار غزيرة على الجوفاء وعلى القبل وعلى الرخيله وعلى المحاميد. ما شاء الله تبارك الله امطار خير وبركة.
الله تبارك الله، الجوفاء والرخيله والمحاميد ما شاء الله تبارك الله، خير وبركه. الآن باتجاه الأصداء، ما شاء الله تبارك الله.
ما شاء الله تبارك الله، أمطار الخير والبركة غزارتها على الجوفاء محافظة بني حسن، وعلى قرية الرخيله، وعلى المحاميد، وعلى القبل قرى بالخزمر بمحافظة المنطقة. أمطار خير وبركة ما شاء الله تبارك الله. نهاية الأمطار مع مقابل حديقة بالخزمر محافظة المنطقة. أمطار خير وبركة ما شاء الله تبارك الله.